مساء الفل عليكم جميعا يا رب. طبعا الكوسة المتفرزة، انا عملت الطريقة بتاعتها معاكم هنا على الفيديو وعلى قناة اليوتيوب، وكانت طريقة سهلة خالص هي والفاصوليا الخضراء. وطبعا انا هنا هطبخها مع لحمة حمراء، بس ممكن يعني انا كنت عملت البامية باللحمة بطريقة كده، يعني ني في ني. ممكن كمان نعملها هنا كده برضو، بس انا هنا سلقت اللحمة لوحدها 3/4 سوا، وبدأت اللي انا اعمل تسبيكة الكوسة لوحدها. فلو انتوا حابين تشوفوا طريقة البامية موجودة برضو على البيج، طاجن اللحمة بالبامية. طبعا الكوسة تطلع متفرزة خالص يعني، وهي لسه متجمدة، وهي يعني متجمدة. يعني تسقطوها على طول في البصلة بعد ما تاخد اللون الذهبي. طبعا الكوسة بتحب عصير الطماطم يعني، واحلى حاجة يكون عصير طماطم فريش. زي ما انتوا شايفين كده التلج لسه عليها. طبعا الكوسة خضرة وحلوة وكل حاجة. بس على فكرة اقول لكم على حاجة كده في اخر الفيديو، خليكم معايا. في طريقة تفريزها. هنا اول ما البصلة اخدت اللون اللي هو الذهبي، هتنزلوه بالكوسة او بالعصير الطماطم، مش هتفرق لاننا هننزل الاتنين فوق بعض. عصير الطماطم برضو تصفوه من التفل ومن البذر بتاع الطماطم، وتنزلوا على على الكوسة بتاعتنا والبصلة. ممكن يعني عصير الطماطم ده يتسبك الاول وتضيفوا الكوسه طبعا، يعني براحتكم، لان برضو الكوسه اخدت في السوا شويه يعني. الكوسه اللي هي كمان المتفرزه بتاخد سوا شويه على النار، عن اللي بتكون اللي هي العاديه. كمان انا كنت عملت الكوسه دايت على البيج كلها ني في ني، كانت حلوه برضو خالص، وزبده، وكانت ارداحي من غير لحمه بس كانت حلوه. طبعا هنا معلقه سكر طبعا مع عصير الطماطم. هتسيبوا الكوسه كده مع عصير الطماطم كده تتسبك شويه، وبعدين هتجيبوا بقى اللحمه بعد ما تكون استوت 3/4 سوا. هتضيفوها هنا كده في الكوسه، وهتسيبوها كده تستوي معاها. هتلاقوا هنا الكوسه على فكره بتاخد مده سوا اكتر من الكوسه اللي هي العاديه. برضو واللحمه كمان كانت محتاجه برضو ربع سوا، فكان كويس. بتزودوا ممكن كبشتين شوربة عليها وخلاص، وسيبوها تتسبك. في معلومة حلوة قوي لإضافة التوم. التوم لما يتضاف في آخر غلوة كده للخضار على النار، بيفضل قيمة الخضار محتفظة يعني. يعني بفايدة التوم. طبعا انا ضفت البهارات معلقه صغيره من كل نوع. اول ما يتسبك كده تسبيكه كده بس كده، بتطفوا كده النار، وتحطوا ملحكم واضافاتكم كلها، وبتبقى احلى كوسه. وطبعا كانت فيها برضو سنة تجليدة، فأنا لا أفضل برضو الكوسة اللي بتتفرز، أنا بحبها تكون فريش. عموما الخضار كله بحبه يكون فريش، بس تبع الرغبة عندكم ممكن تضطروا ان انتوا تفرزوها لان مش هتطبخوها. فأنا طبختها على طول اهو بعد شهر، بس كان فيها تجليدة بسيطة خالص، بس بتحتاج سوا كتير عشان تروح وتبقى حلوة معاكم. طبعا اللحمة زبدة وأحلى طريقة من طعم تاني. والسلام عليكم، ويا ريت لايك على الفيديو.